السلام عليكم. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال وبصحه جيده. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم عروض بيم اليوم الجمعة 18 افريل، عروض اللي زوينة بزاف بزاف وكاينين تخفيضات غادي يعجبوكم ان شاء الله. ولكن قبل ما نبداو في هذه العروض ما تنساوش ديروا لي like دابا دابا، ديروا like وكملوا الفيديو، ومن بعد خليو لي واحد التعليق وقولوا لي اشنو بغيتو نبقى نشارك معكم، واش هاد الطريقة ديال الفيديوهات كتعجبكم ولا لا. الصراحة غنتقبل جميع النصائح ديالكم. وقبل ما نبداو ما نساوش الصلاة على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ونبداو في أول عرض. غادي نشوفوا في البداية عندنا هاد مجفف ملابس قابل للطي، يعني نقدروا نديروه في اي مكان. بالنسبة للطول ديالو 106 سنتيم، وبالنسبة للعرض ديالو 79.5 سنتيم، وبالنسبة للثمن كيبقى ب 130 درهم. وكاين ايضا هاد الطاولة للكي، بالنسبة للقياس ديالها 110 سنتيم على 33 سنتيم، كتجي بهاد اللون اللي كتشوفوا معايا، وبالنسبة للثمن كتبقى ب 150 درهم. غادي نلقاو ايضا مكوات بالبخار، بالنسبة la marque ديالها كيوي 2200 واط، وبالنسبة للثمن ب 190 درهم. كاين ايضا علبة للتخزين، بالنسبة للقياس ديالها 44 على 33 على 22، بالنسبة للثمن 40 درهم. غادي نلقاو ايضا رف للحمام كيتكون من 4 ديال الطاجيرات، القياس ديال كل طاجيره هو 14 سنتيم على 23 سنتيم. بالنسبة للطول ديالها كتقدروا تحكموا فيه من 2 متر حتى ل 2 متر و60 سنتيم. بالنسبة للثمن كتبقى ب 120 درهم. كاين ايضا رف للحمام، يعني شفنا الشكل الاول وهذا الشكل الثاني. ال design ديالو كيف ما كتشوفوا جا ب 3 ديال الطاجيرات، وبالنسبة للقطر ديال كل طاجيره هو 22.5 سنتيم، وبالنسبة للعلو ديال هاد الرف هو 73 سنتيم. بالنسبة للثمن 180 درهم. غادي نلقاو ايضا مجموع ديال 3 ديال المنظمات، بالنسبة للقياس ديالهم عندنا جوج في نفس القياس على شكل مربع فيهم 14 سنتيم على 14 سنتيم، وبالنسبة للثالثه على شكل مستطيل بالنسبة للطول ديالها 28 سنتيم كتبقى ب 35 درهم. غادي نشوفوا ايضا هاد السلة ديال الحمام، الثمن ديالها 15 درهم. غادي نلقاو ايضا مجموعة ديال 4 اكياس للتخزين ومعاهم مفرغة الهواء. صراحة هاد الاكياس عمليين بزاف بزاف، الا خديتوهم ما غاديش تندموا عليهم. وبالنسبة للثمن كيبقاو ب 11 درهم. وغادي نلقاو ايضا هاد المنشف بالمقابيط فيه 18 بياسه، بالنسبة للثمن 20 درهم، وكيجي بجوج ديال الالوان. وغادي نلقاو ايضا حاوية قمامه اللي كتهز لينا 13.8 لتر تقريبا 14 لتر، بالنسبة للثمن كتبقى ب 15 درهم. غادي نلقاو ايضا حاوية قمامه الثانية، ولكن هذه poubelle à pédales، بالنسبة للثمن ديالها 45 درهم، كتهز لينا 5 لتر، شي حاجة اللي صغيرة ونحتاجوها في بيت الاطفال ولا في بيت النعاس. غادي نلقاو ايضا حامل الفرشة والورق الصحي، العلو ديالها 66.5 سنتيم، وبالنسبة للثمن كتبقى ب 180 درهم. وكاين ايضا هاد السلة ديال الصابون، بالنسبة للثمن ديالها هو 40 درهم. وكان هذا هو اخر عرض اللي شاركت معكم في الفيديو ديال اليوم، فما تنسوش تشتركوا وتفعلوا زر الجرس فضلا منكم وليس امرا. تخلوا لي واحد like وواحد تعليق زوين بحالكم. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.